بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الإسلام. أولا أقول لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقال الله تعالى في محكم تنزيله: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. الله سبحانه وتعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الله يسبى ولد عينك أنياني أراك إيلال، عينك أني أكبر إيلال بيتاي تانزو. شهر رمضان الذي يا رمضان ور بقاننا يتكبر له نئت الله سبحانه وتعالى قرآنني يا ورتكوي برمضان وريبال برمضان قرآن لولم جز دوي هوني كلم جز قلت ثانياني أبراراني قرآن يوردي برمضان لسب ولد نور هوناني تعلمكو يسب ولد تقرايك أنيتي ميتريني قبياني يجنتي براي ركبي بياني بقرآن هاي قرآن وردي برمضان إلان الله. هذا من الآن مسلفمو يا رمضان بلوت بل ترجم عليه بل ترجم حدي ترجمك لأنه يرمد الذنوب وانجل يقوتاني وانجل ماغداني تسب قلب يا وجه وانجل إليها طفانك رمضان بالو حدي تفسير دمو رمضان بلوت سب برابي وقت بتئماي وقت دلك ندان هايتاي موقتنا دلك ماغدياني رمدا تيلواني تنزازان رمضان بعد يطروي بوهاتا جنا تفسير عليه هني رمضان لنبيات أمة عليه الصلاة والسلام نور أناني وانجل كل ياتبانك أناني يسبب ولد برمضان بجيجي اتم بلعنيني بيتاي برمضاني بركة وانجل بلامك يراكفو بياني بل أجر ركب بياني أناني الله لسب ولد أبيش جاني أدقو عليه. رمضان بيت قرباني وقت نبياتنا عليه الصلاة والسلام من لنا أيها الناس قد أظلكم شهر عظيم. سبتاو بديد لوري
በጫልከ ትረከቡን አለፍሙ ይሉናል። ጫለክ ጣለብህ ማና ፈየቀ ሶኒ ተቂበሉይ አፍር በሎ ተቂበሉይ ብለም አስቡይ ይሉናል ነቢያችን ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም። ረመዳን የቀዳም ሊቀደል ተናሩ ሰብተ ረመዳን ናር ረመዳንን መጀመሪያ የሶመነይ ነብላህ ኑህ ተባሎኔ ሙፈስር ተአወለኩ ቁርጡቢ በተፍሲር ነው ያድጎበሉይ መጀመሪያ ረመዳን የሶመኑ ነብላህ ኑህ ተኢሬር ሁሉም ከአልሶመነ ጊዜ ለኢን ምን ባሉ الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون سبتاو به يا منكم سبتا بالانيت عطارا صومنا باتم در قديت أن يهوياو يا رمضان سومن باتم منم لتادقو يتاقل سومنو باتم بيتشتايون لي قدينارو مسبسة يكون قديت أن يهوي منار إلا هابي وانتي زرزروي منالون نصاراروي ሶመነይ ሳሳ አያም ሶምኑ ባላኒ ያኩኛ ነምኮ ዋበይሙ አነ ወቅታ ሳሳ አያም ቲሶምኑ ሀዲ ታንጭቢሙ ሀዲ ታንጭግና ምን ባሉ ሂታ ኤበሎ ፈየ በሆነ አስረ ደብልናና በገግነ ፍቃድ አስር ደብልናኒ ሀርበ ነጋኝ ሶምናን ባል بو أسرع دبلو قبنا أكم هديت هانتي وهم ينكو بهونا صعبت دبلنا عنبال صعبت دبلوني عندنا بقجنم حساب بقجنم فكات شيش تمي ميلوني 50 أيام يسوم منو ناري عندنا دمو هاي تامي يسوم منو يعني وقت أبارا لقت أمي مجنا ياتبادوني أرى برد بالبي وقت بيصوم منا تقلنا نيروني كربا يزورينا وهنا الله سبحانه وتعالى إيه يابكو ميجيزا أطعمي ميام بالاني إسكا متعرشك جاك صدبين هابي رمضان لنا يمتي تجناي تولم كبتك على هنيتا أناني الله لن يعمتنا نبياتنا عليه الصلاة والسلام مئراجة بيدون وقت تيدو يركبوا يجزبل لجزال نبي الله إيسام موسى إبراهيم حتى ميت أصابي تيدو سموني نبي الله إبراهيم الله خليلي بعليمان وداجي بعليمان نبي الله موسى دمو كليم الله أطوال كيمان نبي الله إيسان روح الله بالاني سمنم بإيهونيت أتقبلن يا ربي إيه نو بالوني بيسال ويجنا يا محمد بعليمو صلوات الله وسلام عليه أتمنى قبتك رمضان نوافقها ألونندو يا رمضان وري وافقها ألونندو فاتحة نوافقها ألونندو قرآن ساسا يجوزا وافقها ألونندو عندنا يا سورة البقرة ما ترش أكبابي علتي آمن الرسول
بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون تلاتي إشانس آيات وابكوها ألون اندو بات من أقريب بوهاو تلوك أتقلكوهاو بالينو نبياتنا عليه الصلاة والسلام هالنكتة تدستوا يهون بالو لنبياتنا أمت يتاي لوهني أمت رمضان بلوت يرورين سنعم يروري درجة باني نبي يا رمضان نوري ساسا آمسون منيني مشايخ ساي مفسر ساي منولون نبي الله آدم هنتي بجنة وسط هنتي قطالة وي إشان بقى مسرير هدم بدل كهين كنت أقول لك ساسا أيام جاكو يعني بيانزي هدم يتفتفت عنهم قزيلة هن وقت الله سبحانه وتعالى بإتاني ينكا ساسا أيام سمنو بالاني الله أواجه بالاني أوت آيان تزازك أدقو بلان بالوني يفسرون هابي رمضان تيتك عرب نبياتنا عليه الصلاة والسلام من يلون الله يتاران مجمّر مانن يتاراني مالك رضوان يتاران رضوان بلوت يجنة بريك إيراني يجنة بريك إيراني وهان يتاراني من الآن كو رضوانو يجنة بركفتي لامك حد بر أزقة أتونتي ماشي جاغو يا رمضاني ساسا أيام فجاني اليو جاغو لأي جاغو حد بر أيتونت غيلا أكم مالك نيطران مالكو يا جهنم يبرا يا عذاب يبرا ملام كهونتي له حتى يتكفت ما تجاك ساسا مطلقة يوتانجن جاك لأحمد محمد لأمة محمد يا نبياتن يا محمد أمة صومنك ليت بلاش بي لصومنك كبر يا عذاب يبرا زقو يلا يا جنة يبرا دمو كفتو يلاني الله تزازك يستلالفان أنا وقتا ሁሉም ከተዛዘከ ይሜልአን ርድዋንም በረይ ግልጥ አንድ ከፍተያን ሱቅሙተሚ በረት ከፈታን ያዛሚ በር ሰዓብቱም ከይዘጋን ይቶንጣን ታይሬር ጅብሪል ነይጠራን አላህ ጅብሪል ነይጠራን ምን ለያን ደች ወረዳኒ የሙሐመድ ኡመት ሶመነከ ሊያጠፍ ቢ ይታገላነይ መረደተ ሸያጢን አስቸጋሪ የሆነ ደረቀይ ሊቃቅማኒ ይገደይ ይለ ይገደይለም ሐድም ኢላትኪሽ መስጃጉ የረመዳኒ ሶመን ሊወጃክ ወሃን መጤ ያግደን በሰንሰለት يطفر ياقديني بباري جورو له هنيتي تاقد مرضة الشياطين ليناني يروري كلهم كسبي جزاني توني نكاني بونجلي وروراني جناي سبيي باليكي إينا أوري هدد جيز قدلت على بي وهاد إلا نكو إلى قدو هدم إلى نجلين
صومن بجبا وهلا التاجدن سئيت بصومنم سب يونجل إيتيداني وتكان فيش لينمتي سجاني عدد جيزة سبم صدباني يماني بكذب يداني ينكون لا يمسكراني إيتا هلا فإيتا وسواس و هابي قدلون هدم قوت إلي باليني سبيي إينا أوري باليك يادا قويقين على قدويقنا أنا وقتا شللتي لي داني سبا ولم بونجل يا قبائن أكلوها تيزازوت إيلا بنا إنا باك أتلي أهلان شغل أعوذ بالله من الشيطان هانكو تيلي وهذا نف نورورتنا على بنا هن وقتا ينجا يسومن يا قمسان أكم دمو يا جبريل ورداني هن شيطان ياقدان باقا ديرير رضوان جنتك إيراني يتعاقم سات كانيتا جنتنا تادي تسارا حدي تسارا جاغو نورانيان يادقان أنا وقتا بجنة وسط يالي هلم هي بارزافي عددي جز يبقى علي هلم كا انجيكا إنكو أتبتبوت جمع لمن جزن تاتبتبو ملين جنا يا وزيتي أروت اتشلوتن دو يا رمضانس يا مجمرة أروت تدستنا صلاة هانك بالغين هورا الإنجاي وطوح هورا إن لينجز على ياك ساني ملكي كهين كن البالوي هاد دومكا دنيا بكبيل حيرتي أطفيتاني هان كان لي الله هورا الإن بالاني يدس يا اندو يسب ولد يكشاني جزا الله هم ليش لانكو بجنة وسط وهنا أقرب يهول الناس ورتا لا تمتا أقربكو بالاني الله لمؤمن سيد وهن يطوني من اللونة كو ردوانو هتاي أين كونياك أمسانا نور هنا من جزنا هتاي أروت من أروتنا يلاني ورد إنسان ورد إنسان تيسالو ورد إنسان بهم مجنو لجالونس جرجانو يا هو لهم كيشلين معنا سبب بلوت هنا وقتا رضوان اتشلودو هاوجوكو يا رمضان يا مجمرات أروت رمضان يقبل يا مجمران تس أروت ألشالكم هم يلاني بدين هالنقطة هون عندنا أفريلون بتعب أفريلون أفرانين زيمان يا ربي يلوان الله بيتتي أروت هنتي يا رمضان صومنا بعدابك كلم نفسيك عدب شبالاني صومنا ياتي الفاني سبا لن يام هندي هتجوز وابنس لن يام يقال أبوت أشاني وي ودنا سب أشانك إربنا يلوني هورا الإنساي الله نستعدنا الله دمو لئين حتى نجا بعدابك صومني برمضان باتي لفي بجنة بوستك بقبي يوباني هورا الإن قطرك سلامك هدنم كتا هيلك أكلشلوش بلاني وباوبالان الله بعد تتأيام صوم يقول هن هلا بمن جزن بصومني برمضاني بركة هنجز الله لن يسلمنا أنا عندنا نبياتنا عليه الصلاة والسلام يا الله رحمة بون يا ولداني حتى يأمنا بالو مثلا نمو إيه خطبة للعنينا للمكرم منه هندي مين براي كبب بالو نم قربن اشتيت بالوني قرب سبي تيك أربو هتاي مين بري شيشتن درجة علي حدت الدرجة رقتوني
حدت درجة تيرقوت مجمرة تيدردرو من بالو آمين بالو أكم فوش تنيامي درجة تيدردرو آمين يلونجز سمي أكم شيش تنيامي درجة تيرقوتا آمين بالو شيش تجن آمين بالوني سبي كله بإشتت اللونك على سمعنا ومن جزن التايجز بالوني سبي بيسال أي مجنرير إن مكرانهم بفدورير بيسال أي مجنا من بالو ويسمع بنارندو جبريل تس لم يتقيمت آني دعاء عني هن وقت هو يعني دعاء تسمع ما هو يعني أو يهون باو آمين بلوتي يهون بلوتنس وانو نمكشله هن وقت إهم آمين باو بالو لا من جزن هالدنيا بمجمرة آمين باهي من جزن بالو بيساب إموجنا جبريل متى يعني يدعو على يعني يدعو من جزن مجمرة لافت يعني حد سب رمضان لين وري متى جيجب يعني بيتاي برمضان توبتو إلى الله بالاني اللهن إتكنا بلا في بلا عنيا نفسية كرغتا الله بود بيودان اتركباني وانجلك ملامك التفجني ميش الله ترحمتك ياريك أي يبال دعاني هنجن إهم تسمع ما أو يهون آمين يهون باهون إهم أصبت كلهم با هوش تنياو آمين باهي لمن جزن بيلوهم جبريل متى دعاني هوش تنيا يعني من جزن من أدرك والديه بعد من أدرك والديه فلم يدخل الجنة هانكو بالاني دواني حد سب أبوتك إندتك بباليك نترك بيماني وهن أفري أتريشا على بسا حت أبلا فيكو أفري أتريشاني جنة لي ركب بلوتا عنكم حدم جز تيتك ميمو حدم جز يهون لوني تك ميمان جز كان تاني النوم جنة إلى جوا هاي تايت آما الله ترحمتك يا ريك أي بالا جبريل دعين مانن أبوت إن دتكرك بين ماني ويتجك نبرون ويجن يتقالو هي دانيك قلبنهم تيصبر ها قلبنهم من دو أستستاني أو أفري أتريشاني على بس حتى يبقى أنجز وهاباني دو أنهم ألو سد سبلوسس دو أنهم ألو سد سب الله ترحمتك يا ريك إبالاني جبريل دعاء أو يهون تسمع ما أبويا ومالهن شيش تنياي آمين باهي لمن جزن بيلو يموجنا بعد من ذكرت عنده فلم يصلي عليك يا تيسون بقدك نكاني يا تنسوما نكاليني عليه الصلاة والسلام وين صلى الله عليه وسلم بعلاني رحمة على ورد السبع الله ترحمتك عليك الله ترحمتك عليك حد سبل تعالى رحمة براكة يكيراني من جزن يا الله النزون كتقبل يعني يا الله النزو دمو عينن يا زابن إتوسته الله كيرانا يقولي هانكو بالوني نبياتنا عليه الصلاة والسلام هندتي ملك تأتي لالفون إنيام بسمانا هبي يتك أمان سب الله شينا فيكو بيتاي برمضان وانجلنا هل
تيراغفني أنا الله وانجلنا يراك فينا تيراغفني أنا سب الله شينا كلمنا فيكو بدستا بنشاتا ثم نيتقبلنا لك الله شينا يريرا بفيه نيت يمسكرنا لكو الله ياشي يا لاوجي إنك إذا إنتي مليك تبعت الالفكو الله لبالغنا هنكم هبي بيقتلانا مي هنكم يا قرباو كنت يقداي لاوجز من جزن هني حديث سمع هوني ما نمان بتونو إقامو أستايات العالم عيت إمبا دبل بيتلوم جزبه هنا يهون عيت إمباها قال جزا هرك أشي كأن سيتلومهم جزبه هنا يهون كلهم كتقبلاو إيه أستاياتي يودون ما نمان بتونو أستايات بعلمو بيتاي سلك قطر زيرو زيتاني أسرد زتناي حد سبعي سابت كويا بيتاي سلك دولوني ما عندما بتون بتودون فيكو لا تومي بيجانكو يعني يا قربويا حبي سمعيني بلا هل أنبوياني تنبياتن جنة استفردوس لينة جنة لوهن الزجاجيتي هدم إتوهنم قبناني أفرينا لكو الله يعشنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.